أشهر جدار عزل في تاريخ البشرية قسم برلين الألمانية إلى شطرين وعزلها عن العالم. حصن مضاد للفاشية ورمز لتمزق الألمانيين الذي استمر 30 عاما تقريبا، حتى هدم بعزيمة عشرات آلاف الألمانيين، فانهار معلنا دق ساعة الوحدة الألمانية. تشاهدون في هذا الفيديو القصة الكاملة لجدار برلين. لماذا تم تشييده ومتى؟ وكيف كانت نهايته؟ وما هو النفق 57 الذي تغلب به طلبة ألمان على هذا السد المنيع؟ لكن وقبل البدء لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس. بداية الحكاية. جاء بناء جدار برلين بعد سلسلة من الأحداث عقب الحرب العالمية الثانية وانهزام النازية، وكانت برلين الشرقية قد شهدت قيام دولة ألمانيا الديمقراطية، بينما تأسست دولة ألمانيا الاتحادية في الشطر الغربي من المدينة. ونشأ صراع كبير بين القوى العظمى المسيطرة على الجانبين فيما عرف بالحرب الباردة، بعد انتصار الحلفاء بقيادة الولايات المتحدة في الحرب العالمية الثانية وتنظيم مؤتمر يالطا الذي قسم ألمانيا إلى 4 مناطق. ومع حلول عام 1949 أسست الولايات المتحدة وبريطانيا وفرنسا جمهورية ألمانيا الاتحادية على الأراضي التي باتت تعرف لاحقا باسم ألمانيا الغربية، ليرد الاتحاد السوفيتي بتأسيس ألمانيا الديمقراطية التي عرفت لاحقا باسم ألمانيا الشرقية. وهنا بدأ الصراع بين الجانبين، صراع الكبار. ما لبث أن ظهر خلاف بين الجانبين، إذ تصارعت القوى المحتلة في ألمانيا، وظهرت رغبة الرئيس السوفيتي جوزيف ستالين وقتها في توسيع نفوذه أملا في أخذ برلين كلها، خاصة أن المدينة محصورة بالمنطقة السوفيتية منذ عام 1948. كذلك قطع ستالين الطرق ومسارات السكك الحديدية التي تربط برلين بالمنطقة الغربية، واستمر ذلك لعام تقريبا. لكن الحلفاء أنشأوا جسرا جويا لإمداد السكان وقواتهم المتمركزة في برلين. وعام 1985 دعا الرئيس السوفيتي نيكيتا خروتشوف السكرتير العام للحزب الشيوعي السوفيتي الذي كان يقود البلاد آنذاك، دعا إلى تجريد برلين الغربية من السلاح، لتنشأ أزمة طويلة الأمد أدت في النهاية لقرار غريب، حيث قرر قادة نظام ألمانيا الشرقية بناء جدار يفصل بين المنطقتين. بناء الجدار. في 15 من يونيو 1961 كانت المرة الأولى التي اقترح فيها قادة الشيوعيين بناء الجدار. ومع قدوم 12 من أغسطس 1961 أمر رئيس ألمانيا الشرقية فالتر أولبريشت بالبدء ببناء الجدار الفاصل بين برلين الشرقية وبرلين الغربية، فأصبح رسميا عبور سكان برلين بين المنطقتين محظورا. ومع انتهاء أعمال البناء كان الجدار ممتدا على 155 كيلومتر، 43 كيلومترا منها قطعت برلين من الشمال إلى الجنوب، بينما عزلت 122 كيلومترا برلين الغربية عن بقية جمهورية ألمانيا الديمقراطية. معظم أجزاء الجدار كانت من الإسمنت المسلح، كذلك بلغ ارتفاعه أكثر من 3 أمتار، محصنة بمراكز مراقبة وأسلاك شائكة، وتمت إضاءتها بإنارة قوية مسلطة عليها دائما منعا لمحاولة التسلل. وكانت أشهر نقاط المراقبة الأمنية في الجدار نقطة شارلي. الهدم. لحظة تاريخية بقرار من الشعوب. استمر الجدار قائما طوال 30 عاما، طلب الجميع خلالها بهدمه من رؤساء وقادة وزعماء لدول مثل الرئيس الأمريكي الأسبق جون كينيدي، الذي ألقى خطابا من أمام الجدار طالب خلاله بهدمه، وألقى كلمة مشهورة عرفت باسم أنا من برلين. وتدريجيا بدأت ملامح هدم الجدار تكتمل، خاصة أن الشعوب على الجانبين كانت ترفض هذا الواقع الذي فرض عليها، واعتبرت الجدار تمزيقا للأسرة الألمانية.
ليستمر الوضع كذلك حتى أغسطس عام 1989، حين أعلنت بلغاريا إعادة فتح حدودها مع النمسا، فعبر حينها أكثر من 13 ألف سائح من ألمانيا الشرقية ووصلوا إلى النمسا عبر بلغاريا. ومع بداية سبتمبر من العام نفسه الذي شهد أحداثا متوالية بزخم كانت كلها تبشر بنهاية الجدار، حيث انطلقت مظاهرات شعبية حاشدة مناهضة لحكومة ألمانيا الشرقية، أدت في النهاية لاستقالة إريك هونيكر الرئيس الشرقي آنذاك وأشد المدافعين عن بقاء الجدار، لتعطي هذه الاستقالة الأمل بإمكانية التخلص من هذا الحائط، وليقرر الألمانيون وضع حد لهذا الجدار الذي يفصل بينهم. وفي إحدى ليالي نوفمبر عام 1989 اندفع عشرات الآلاف من الألمانيين نحو الجدار، فقد قرروا تغيير مجرى التاريخ واختراق العازل الذي مزق وحدتهم وشتت شملهم. وبالفعل كانت كلمة الشعوب هي المسموعة، حيث غير هؤلاء مجرى التاريخ بعد أن اندفعوا نحو جدار برلين وأسقطوا السور الإسمنتي والأيديولوجي الذي فصل بين الألمانيتين لفترة استمرت 28 عاما. فحين وصل الناس للحدود بدأوا بتكسيره بالمطارق والأدوات الحادة، وعمدوا إلى تحطيمه وتحويله لقطع، وما يزال بعضها موجودا حتى اليوم ضمن المقتنيات الأثرية في البيوت والمتاحف الألمانية. وبعد سقوط الجدار توحدت ألمانيا الشرقية والغربية في دولة أطلق عليها ألمانيا الموحدة في 3 أكتوبر عام 1990، والتي انتخب هيلموت كول مستشارا لها، كما أعلنت برلين عاصمة لها. وتخليدا لأشهر جدار فصل عازل بالتاريخ تم بناء نصب تذكاري له في شارع برناور ببرلين. نفق تحدى به الألمانيون الجدار. عام 1964 شهدت ألمانيا الشرقية أشهر عملية فرار جماعي منذ نشأة الجدار، حيث تمكن 57 مواطنا من ألمانيا الشرقية عبور الجدار نحو القسم الغربي بعد أن استخدموا نفقا حفروه تحت جدار برلين. وقد أنجز عملية الحفر حوالي 25 طالبا من ألمانيا الشرقية بعد أعمال استمرت 5 أشهر جرت في ظروف صعبة. وكانت هذه المهمة سرية للغاية لعدم إثارة الشكوك، فكان العدد الذي يعلم بهذا المشروع قليل جدا، حتى أنه طلب من جميع المشاركين بعملية الفرار اعتماد كلمة السر طوكيو للتعرف إلى بعضهم. وإذا ما دقت ساعة الصفر تسلل المشاركون بالعملية إلى النفق، لكن قوات الأمن شعروا بهم لتندلع اشتباكات مسلحة بين بعض الطلاب المسلحين وقوات الأمن، قتل خلالها جندي من ألمانيا الشرقية اسمه إيغون شولز، ونجح 57 ألمانيا شرقيا في عبور النفق الذي سمي بعد ذلك بعددهم النفق 57. وأصبح فيما بعد وصمة عار لألمانيا الشرقية لعجزها عن حماية مواطنيها وتأمين ظروف معيشة مناسبة لهم تمنعهم من التفكير في الهجرة أو الهرب. فما رأيك بقصة هذا الجدار؟ وهل تعرف جدارا عازلا آخر يجب التخلص منه أو هدمه؟